حسن، هسه انت طوك اثنين عرباين، بعد شو تسوي بيها الاثنين عرباين؟ والله شو اسمه، وحده لاخويا ووحده لي، نشتغل عمود نطلع على باب الله بيهن. ها، راح تطلع اخوك وياك؟ إيه. خاف ما يقدر خطيه. لا. لو انت يقدر. تعلمه. لا، انا همين اعلمه. عافية بالسبع، عافية. حسن، الطوك اهل الخير مبلغ ولو هو بسيط، بس انت ايش راح تسوي بهذا المبلغ؟ تشتري بيه ملابس؟ لا، ما اشتري ملابس، اشتري مسواك لاهلي. لا، ما اشتري ملابس، اشتري مسواك لاهلي. فهشتغل ان شاء الله واساعد الناس من انت تنشرهم واساعدهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله في حلقة جديدة من برنامج ساعدني. حسن هذا البطل اللي طبعا كان يشتغل بالسوق يبيع علاليق، ناشد أهل الخير من خلال برنامج ساعدني، وهو يناشدهم باسم الإنسانية والرحمة، يريد عربانة يشتغل بيها بالسوق. يقول العلاليق فلوس قليلة أربح بيها، وأني والدي مريض وما لحق على أهلي. رغم صغر سنة ولكنه عنده عقل كبير جدا واحسن من غيره. اكو ناس نايمة للظهر، وهذا السبع يطلع من الصبح يشتغل يبيع علاليق ويرجع حتى يسوق لاهله ويجيب علاج الوالده. شلونك حسن؟ زين، الحمد لله. حسوني، انت ناشدت الناس، ايش ردت من عندهم؟ عربانة. وهسه سوى لك الناس؟ جابوا لي عربانتين. عربانتين؟ ايه. انت شو تقول للناس؟ اشكركم ورحم الله والديكم. عافية حسن، عافية السبع. حسن، هسه انت طوك اثنين عرباين، بعد شو تسوي بيها الاثنين عرباين؟ والله شو اسمه، وحده لاخويا ووحده لي، نشتغل عمود نطلع على باب الله بيهن. ها، راح تطلع اخوك وياك؟ إيه. خاف ما يقدر خطيه. لا. لو انت يقدر. تعلمه. لا، انا همين اعلمه. عافية بالسبع، عافية. شوفوا هذا الحسن الصغير، وانا قلت لكم بس عقله كلش كبير، لانه يفكر يقول لك اني هذين العربانتين ليش اخليها بالبيت وحده؟ خل اروح اني واخذ اخويا اعلمه حتى يشتغل. وهذا البطل يعتبر، ورسالة من خلال نوجه للناس اللي اهلهم يصرفون عليهم، نقول لهم طلعوا اشتغلوا، خلي اهلكم يرتاحون، مثل ما جاي يفكر حسن المفروض انتم تفكرون. حسن، الطوك اهل الخير مبلغ ولو هو بسيط، بس انت ايش راح تسوي بهذا المبلغ؟ تشتري بيه ملابس؟ لا، ما اشتري ملابس، اشتري مسواك لاهلي. عافية، عافية بالسبع، عافية حبيبي، عافية حسوني. انت بطل، وش تحتاج؟ انا موجود، واهل الخير ما يقصرون وياك. حسوني السبع، انت بعد محتاج شيء؟ لا، رحم الله والديك. ما محتاج شيء؟ ايه. زين، عندك بعد شيء تريد تقوله حسن؟ فهشتغل ان شاء الله واساعد الناس من انت تنشرهم واساعدهم. عافية، يعني انت راح تشتغل وتجمع حتى هم تعين الناس اللي مثلك محتاجين؟ ها. ليش فكرت هيك يا حسن؟ لان العالم ساعدوني. ها، عافية بالسبع، عافية حسوني. شكرا لله على هاي النعمة، وشكرا إلى أهل الخير اللي جابوا الحسن هذن العربانتين، مو عربانة وحدة. وهذا حسن البطل راح يشتغل حتى يعين أهله المحتاجين المساكين. وشكرا دائما نقولها للناس الطيبة اللي ما تنسى هاي الناس. وهذا حسن رغم هو محتاج ال1000 دينار أو الربع دينار، يقول راح أجمع حتى أعين الناس اللي أنت تنشرها وساعدهم. شكرا لك حسن، إن شاء الله ما قصرنا وياك. لا. أريدك تدعي للناس اللي ساهموا ويانا بهاي العربانة، الله يعطيهم، اللي عنده الله مريض، يسلمك. اللي عنده ميت، المحتاج دعائكم. أوكي حسن؟ رحم الله والديهم، وأنا همي الناس إن شاء الله أساعدهم. يعني قصدك تساعد الناس الفقراء؟ إيه. شكرا حسوني، شكرا حبيبي. متابعين الكرام، إن شاء الله وصلتكم هاي الرسالة، وإن شاء الله الله سبحانه وتعالى يعطيكم الصحة والعافية اللي ساهمتوا ويانا. كنت معكم في الإعداد والتقديم عامر البدري، في أمان الله.